من التقنية، هاي القوة المخفية يا شباب تحدثنا عنها، كيف تكون قوتك أقل من قوة الخصم ورغم ذلك تفوز عليه وهو هاجم عليه حماة باستخدام الجنود. السلام عليكم ورحمة الله، تحياتنا للجميع، أهلا وسهلا فيكم في قناتي من جديد، تحياتنا لجميع المتابعين وأهلا وسهلا بالجميع. اليوم شرحنا عن ما بعد القوات الخاصة في تطوير التقنية. المرة السابقة نشرنا فيديو عن تطوير التقنية لغاية الوصول إلى القوات الخاصة جنود مستوى 10. الآن ما بعد جنود 10 إلى أين أتجه في صرف ميداليات الشرف وفي التطوير. تحدثنا في المرة السابقة يا أصدقاء أيضا عن الأبطال والجنود. في هذه المرحلة بعد الوصول إلى جنود 10 يجب أن تتأكد أن الجنود قيد العمل عليها أثناء أيام الأسبوع العادية غير يوم التقنية، بأن تصل إلى مستوى الماكس فيها، حيث أن الجنود مهمة جدا. وكذلك العمل على الأبطال، يعني اشتغل على تقنية الجنود والأبطال أثناء أيام الأسبوع، لا تنساها من شغلك. الآن ما بعد القوات الخاصة يا شباب، العديد سأل هل أتجه إلى التخصص أم أتجه إلى عمل الدفاع أو حصار وتطويق العدو؟ الآن يا شباب في عندنا نقاط مهمة لازم نفهمها، نفهم كيف آلية عمل التقنية. بداية عمل الدفاع بيشتغل لما أنت تكون في حالة الدفاع، بحيث أنه بيعطيك نسبة حياة وهجوم ودفاع في حالة الدفاع منفصلة عن حالة الهجوم. النسب إذا بدك تأخذها في حالة الدفاع تختلف عن النسب في حالة الهجوم، لأن حسب تطويرك في عمل الدفاع أو حصار تطويق العدو. لكن أنا صراحة كلاعب اتجهت إلى تطوير عمل الدفاع وحصار وتطويق العدو قبل أن أتجه إلى التخصص. السبب الرئيسي أولا عمل الدفاع بيعطيني نسبة أعلى من التخصص في الهجوم والدفاع والحياة. احنا دائما تركيزنا شباب في التقنية مثل ما اتفقنا سابقا انه تركيزنا على زيادة نسبة الهجوم والدفاع والحياة. عمل الدفاع بيعطيني 30% زيادة هجوم، 30% زيادة حياة، 30% زيادة دفاع. وأيضا نفس النسبة في حصار وتطبيق العدو بيعطيني 30% في الهجوم، 30% في الدفاع، و30% في الحياة لحياة البطل. الآن التخصص كم بيعطيني نسبة؟ التخصص بيعطيني نسبة 18% منفصلة، في عندي 3% إذا تم نشر جميع أبطال الطائرة، وفي عندي 15% بغض النظر لجميع أبطال الطائرة. تمام، الآن نوضح هاي النقاط. شو الفائدة من عمل الدفاع؟ شو الفائدة من الحصار؟ شو الفائدة من التخصص؟ خلينا نبدأ بالتخصص. ميزة التخصص يا أبطال عندنا مزايا مهمة جدا بالتخصص بنسعى للوصول إلها، أهم من الهجوم والحياة والدفاع. شو هي هاي المزايا؟ أول شغلة بتواجهكم اللي هي زيادة الضرر لجميع أبطال الطائرة. هاي بتشتغل يا شباب مع نشر جميع أبطال الطائرة، بزداد عندي الضرر 1%. وأيضا الأهمية الثانية تأتي في زيادة حجم الجنود. في كل تطويرة أنا بزيد، إذا زيادة الجنود في الفيلق يعمل على رفع الجبروت، وهاي نقطة مهمة. لكن النقطة الأهم في التخصص بعد النقطة الأهم في التخصص أولا وأخيرا اللي هي يا شباب خفض الضرر. يحصل أبطال الطائرة على خفض الضرر القادم الإضافي في المعركة 5%. إذا ملخص التخصص أني أوصل أنا لخفض الضرر، عندي خانتين، الخانة الأولى في الصف العلوي والخانة الثانية في الصف السفلي. طبعا يا شباب بالتخصص الصف هذا من عند اللي هو النقطة الأولى لخفض الضرر للأعلى هو نفس الصف التحتاني، نفس العمل، نفس النقاط ونفس النسب أنت بتأخذها. فآلية العمل بنحكي عنها في نهاية الفيديو، لكن الآن احنا بنحكي عن أهمية التخصص. أهمية التخصص في خفض الضرر وزيادة حجم الجنود في الفيلق وزيادة الضرر، وبعدين تيجي اللي هي نسبة الهجوم والحياة والدفاع اللي مجموعها في التخصص 18%. أما في عمل الدفاع يا أبطال، النسبة اللي احنا بناخدها أثناء الدفاع 30%، حيث أن الصف الأول بيعطيك 5 والصف الثاني بيعطيك 10 والصف الأخير بيعطيك 15%. نسب حلوة ممتازة جدا في التقنية،
تجعل فريقك أسطوري في الدفاع. وأيضا كذلك الأمر في الحصار، نسبة 30% للهجوم والدفاع والحياة. وبالتالي أنا قررت في بداية أني أشتغل على عمل الدفاع والحصار. شو السبب يا شباب؟ السبب أولا النسبة أعلى، ثانيا أنها تشمل جميع الأبطال وليست مخصصة لأبطال معينين. أنا دائما تركيزي على جميع الأبطال، مع طبعا التركيز الأساسيات على الفريق الأول. لكن أنت لما تأخذ مزايا جميع الأبطال، أنت في عندك فرصة تلعب الحلبة بشكل جيد، وعندك فرصة ترفع قوة جميع الفيالق في المعركة. طبعا النسب هاي يا أبطال اللي ذكرناها في عمل الدفاع والحصار، هاي النسب تظهر في المعركة. يعني مثلا أنت لما تطور في عمل الدفاع ما راح يزيد عندك قوة الفيلق. قوة الفيلق هون نسب يا شباب في التقنية. لو نزلنا لتحت بنشوف النسب، هاي هي النسب اللي موجودة. طبعا نسبة 95% جزء منها بظهر في المعركة، وجزء منها ببين معك مع قوة الفريق، لكن مش كل النسب راح تكون مبينة معك على قوة الفريق. يعني أنا لما أجي أعمل على زيادة الحياة في عمل الدفاع، لما أجي أشتغل زيادة حياة الأبطال 5%، مفروض يعطيني قوة على الفيلق. لا، هنا هذا أثناء المعركة، بداخل المعركة تشتغل هاي الميزة في حال كنت أنت مدافع. وفي الحصار إذا كنت أنت مهاجم، فهاي النسب غير ظاهرة في الفيلق لكنها تظهر في التقرير. لذلك هاي نسب مهمة جدا، وهي قوة المخفية في التقنية. ممكن يكون فريقك أضعف من الفريق المنافس كرقم، لكنك أنت قوي كتقنية، ففي عندك قوة مخفية بداخل التقنية. الآن الخلاصة بعد هذا الشرح، عمل الدفاع نفس الكلام ينطبق على حصار وتطبيق العدو. أثناء الهجوم النسب أيضا تظهر وبتزداد، عندك حياة البطل وهجوم البطل ودفاع البطل أثناء الهجوم، وبتظهر عندك نسبة 30% إضافية على نسب التقنية. احنا النسب اللي ناخذها ملخصها من الأبطال والمرآب اللي هو الفريق الأول. طبعا حسب المرآب اللي انت حاط فيه الفريق راح يعطيك النسبة. وبناخذها يا شباب من عمل الدفاع وحصار تطبيق العدو، وزي ما تحدثنا كل واحد له حالته، في حالة الدفاع وفي حالة الهجوم، ومن التخصص. هاي النسب اللي احنا بناخذها. لذلك لو رجعنا التقرير اللي موجود، لو راجعنا هذا التقرير وفتنا على تقنية الأبطال الثانيين اللي هي الصاروخ، عندي مثلا 65% اللي هي هجوم دفاع حياة، تمام. وعندي الدبابة 65%. طبعا هاي النسب كلها متوازنة. عندي الصاروخ والدبابة. بظل عندي نسبة التخصص. طبعا انت ما راح تقدر تشتغل أكثر من تخصص إلا تركز أول شيء تخلص الفريق الأول، بعدين تنتقل للفريق الثاني والفريق الثالث. هذا الأمر يحتاج وقت. لذلك احنا تركيزنا أنه نشتغل تخصص للفريق الأول، نأخذ النسبة كاملة حتى يكون في عندنا ثقة بالهجوم ويكون في عندنا ثقة بالدفاع. هذا بالنسبة للتقنية. أنا كلاعب اتجهت في العمل إلى عمل الدفاع. اشتغلت بهاي الطريقة يا شباب، اشتغلت عمل الدفاع، اشتغلت المتطلبات لحد ما وصلت لتحت عشان أخذ النسبة الأعلى من تحت. هنا كل تطويرة بتعطيني 1.5%. كل تطويرة بتعطيني 1.5%. مجموع التطويرات إذا أنت قمت بعمل 3 بحوث 4.5%. وبالتالي اشتغلت عليها لغاية المستوى السادس بعمل الدفاع. وصلت هنا رقم 6. بلش يطلب مني موارد 200 مليون ذهب في التطويرة الواحدة، يعني صار الموضوع مكلف. فوين اتجهت مباشرة؟ اتجهت لحصار وتطبيق العدو. اتجهت واشتغلت نفس الطريقة يا شباب. نزلت هون وسويت لغاية مستوى 6، وطلب مني 200 مليون في التطوير الواحد. الآن رجعت أكمل شغل عمل الدفاع. بعد ما اشتغلت المستويات عندي صارت، النسب صارت متقاربة في الهجوم وفي الدفاع. لكن أنا ركزت على عمل الدفاع. ليش؟ لأن أنا عندي حلبة، عندي بطولة حلبة كل أسبوعين 3vs3 نهائي البطولة، وكل أسبوع اللي هو وبيجي بعديها الأسبوع 1v1. فأنت بتحتاج أنه يكون في عندك نسب وقوة في الفيالق، الفيلق الثاني والفيلق الثالث.
لذلك أنا اشتغلت عمل الدفاع وخلصته كامل ماكس، ثم اتجهت إلى الحصار وخلصته كامل ماكس. أنا بحكي ماكس طبعا شباب عن النسب اللي اتفقنا عليها، هجوم حياة دفاع، عشان ما حد يقول لي عندك 70% مش ماكس. تمام. الأشياء المهمة اللي هي الهجوم الحياة والدفاع. أما باقي الأشياء اللي مش مهمة حرام تصرف عليها ميداليات، حرام تصرف ميداليات هون، مثلا على زيادة حجم معسكر أو زيادة سرعة المسيرة. التطوير الأخيرة أجلتها لبعدين، لبعد ما أنتهي من التخصص. تمام. الآن يا شباب بعد ما انتهيت من التخصص توجهت مباشرة إلى عفوا بعد ما انتهيت من الحصار وعمل الدفاع مباشرة اتجهت للتخصص. وهون بلش الشغل إني أنا أرفع قوة فيلقي وأرفع الضرر وأرفع خفض الضرر، لأن نسبة خفض الضرر اللي بتحصل عليها من التخصص بعد ما تخلصوا 100% 10%. وخفض الضرر جدا مهم يا أبطال، يعني نحكي عن خفض ضرر 10% في المواجهات جدا ممتاز. دائما نسبة خفض الضرر مهمة سواء بالتقنية أو بالزينة. لذلك يعني بعد ما تتطور أنت، بعد ما يصير في عندك هجوم قوي، أنت لازم تهتم بالدفاع، لازم يكون في عندك اهتمام بالدفاع وتسوي موازنة بين الدفاع وبين الهجوم. الآن مثلا أنا تقنيتي في الهجوم 12 مليون فاصل 6، وفي تقنيتي في الدفاع 12 مليون فاصل 6، متوازنة على نفس الخط. فهذا الشغل اللي بعد القوات الخاصة يا شباب، واللي كثير منا بيشتغل بطريقة خاطئة، بهمل عمل الدفاع، بهمل حصار وتطبيق العدو، وهذا أمر خاطئ. لأنه عمل الدفاع وحصار تطبيق العدو لكل الفيالق أولا شغلها مثل شغل الأبطال بالصف الأخير. أنت بتشتغل قاعد لجميع الفيالق، وهذا بيساعدك تكون مميز في المعارك، وبيساعدك تكون مميز في الحلبة وتأخذ جوائز الحلبة وأنت مرتاح، بحيث أنك وأيضا يكون عندك ثقة بالهجوم، يكون عندك ثقة بدفاعك. تمام. الآن أنا بعد ما انتهيت من التخصص يا شباب راح أتجه للعمل على تخصص الدبابات. لكن قبل ذلك لسه محتار، في عندي أنا كم من نقطة بعمل الدفاع ممكن أكملها، زي الصف الأخير اللي هو خفض نسبة وفاة جنود في المعركة، في معركة لاعب ضد لاعب. خفض نسبة الوفاة مهم جدا، وأيضا زيادة نسبة الوفاة للخصم، يتسبب القائد في نسبة وفاة أعلى لجنود العدو في معركة لاعب. هذا هو الطريق الصحيح يا شباب اللي أنا من وجهة نظري بعتمده. كثير ناس كانت تشتغل التخصص قبل عمل الدفاع وقبل الحصار وتقول أنا بخسر، تقول عندي مشكلة. طبعا لأنه أنت في عندك نسب 30% مش ماخذها من الدفاع ولا من الحصار، راح يكون عندك مشكلة، أكيد في فروقات بينك وبين الخصم. أنا أحد أهدافي أن أحافظ على مستواي في الحلبة وحلبة العاصفة حتى أخذ الجوائز يا شباب الممكنة اللي تساعدني بتطوير فريقي. تمام. فأنا عندي هذا الهدف شيء أساسي حتى أتمكن من تطوير المعدات وتطوير فريقي بشكل ثابت ومستمر. من بداية اللعبة أنا بلعب الحلبة ومستواي ثابت فيها ومستقر. كان عندي أهداف، أول هدف كان 200، بعدين 100، بعدين صرنا نرفع سقف الطموحات، ودائما الحمد لله أحصل على سكن القلعة. دائما هذا موجود عندي، بتحتاجه جدا في المعارك الحاسمة. فشباب هاي نصيحتي لكم. وبالنهاية أهم شيء أنك أنت تفهم التقنية كفهم، وبعدين أنت تتخذ الطريقة المناسبة لك كيف تشتغل حسب مواردك وحسب تسريعاتك. وأهم شيء أنك تشتغل في يوم المبارزة، ما تضيع مواردك فجأة وطول أيام الأسبوع تشتغل على الفاضي، لأن مبارزة التحالف تعطيك موارد جدا مهمة وتعطيك ميداليات شرف اللي هي لحتى تقدر تشتغل فيها بالتخصص. كان هذا هو فيديو اليوم وشرح اليوم يا شباب، إن شاء الله تكونوا استفدتوا. لا تنسونا من الإعجاب والتعليق على هذا الفيديو، ولا تنسونا من دعائكم في هذه الأيام الفضيلة. وشكرا لكم ولتواجدكم، شكرا على دعمكم الأسطوري. وإن شاء الله إن شاء الله راح نكمل بالشروحات في الأيام القادمة وأسرار وأشياء مهمة جدا. السلام عليكم ورحمة الله، شكرا لكم.